من بعد الامارات ومصر وتركيا وهولندا واسبانيا وزدناها الطاليان. اليوم حنايا في دولة جديدة اللي هي سويسرا. الخوت مرحبا بنا في الدولة رقم 7، ومعنا واحد العنصر اللي قديم داز معنا في واحد ال vlog اللي هو السي الياس. مرحبا بك اخويا الياس في سويسرا. الله يحفظك، الله يكبر بك. مرحبا بك اخويا. فرنسا سويسرا، من اسفي برشلونة، برشلونة ميلان، ميلان سويسرا، وانا من فالنسيا ميلان، وميلان جينا لسويسرا. حياة اخي الياس، طبيعة ربيعة. اش بان لي؟ المهم الخوت حنايا في واحد المدينة اللي سميتها لوغانو، جات على الحدود الإيطالية. جينا ليها من ميلان في ال train aller-retour بتقريبا 30 اورو. زوينة، ولحد الآن حنايا كنكتشفوها زوينة ومكالميه وفيها الطبيعة. حنا كنكتشفوها معكم انا وياكم والسي الياس. السي الياس راه ما قال حتى شي كلمة صح. مرحبا بكم معنا في لوغانو. هاد خونا ميت من 1000 وجبد ديرها. فيق فيق اصاحبي فيق، عندك يخرج لنا شي جنة خويا، يخرج لنا شي جنة خويا، فين نوليو؟ اجي شوف، اجي شوف شوف شوف، هبط كالمين تيهما سبحان الله. اجي نقول حاجة، قال لك المعنى الحقيقي ديال العوينة فين هو؟ تحية لكاع العوينات اللي كنعرفهم، عوينه عثمان، عبد الرزاق، كاع العوينة اللي كنعرفهم تحية ليه. اخوان الصراحة هاد المدينة هادي دغيا تقدر تدورها، ما فيهاش حاجة بزاف. شنو غنديرو الياس؟ Next destination ميلانو. غادي نكملو لكم ال vlog من ميلان. هادشي اللي كاين، نرجعو لميلان الخوت. طلعنا للبيس الخوت وبينا نسولو وبينا نمشيو لمحطه تاع ال train وفي الطوبيس هنا في سويسرا ما تيخلصوش، ما تتخلصش عند الشيفور، هو اللي تيخلص، ضروري كتخلص في الماكينة. فاش طلعنا قلنا له ودينا ما عرفناش كيفاش نقطعو، فهمتي؟ هو يقول لنا طلع طلع طلع. اسبانيا والله لا طلعت يا والله. اش بان لك في هاد الجيس؟ غنمشيو فابور. والله الا فابور الخوت. يلا بيس ناضي. شوف شوف شوف، كاينين حنا 3. Later that night. السلام عليكم. نكملوا لكم vlog عاوتاني من ميلان، وهاد المرة من بلاصة ديومو. هاد المرة جيت ليها بالليل الخوت، يا سلام بالليل عاوتاني اجواء. خاصينا الحليقيه الخوت، الحليقيه تولي ناضيه. الياس اول مرة جا هنايا قاعد كيتصاور. الياس خويا، كي جاتك الاجواء في الديومو؟ اجواء زوينه، كاين شوية البرد، ال frío، ولكن داكشي ناضي. ما كاينش البرد بزاف واخا هكا ناضيه ناضيه الدعوه. انا وخويا الياس ميلانو هو قاعد يتصور. اش اخويا، قول لي قول لي قول لي قول لي قول لي. داكشي مزيان اخويا، تبارك الله. ال feedback ديالك. داكشي مزيان، تبارك الله عليك، تبارك الله على ال guide ديالنا. ال guide ديالنا. حميدة. ال guide حميده. خي الياس، عرفتي فين غندخلوا دابا؟ غندخلوا الغاليريا ايمانويل فيتوريو. ترى حفظتها بزز، وقيلا غلط. غاليريا ايمانويل فيتوريو. دي فيتوريو. ها هي فينا هي. النقطة ديال النقاط ديال الغاليريا. السيد تاغ دخلتي ليا اخويا في الغاليريا.